مصيري للشاعر عبد الرحمن بن بدية. حط كثر العنا من هو على شانه، وش مصيري معك في وقتي التالي. يا حظ كثر العنا من هو على شانه، وش مصيري معك في وقتي التالي. من ضيقة الصدر كأني وسط زنزانه، من عام واكثر وانا متغير حالي. نفسي على الخايع الممطور والهانه، وعن زحمة الناس ودي بالخلا الخالي. تغيب عني هموم القلب واحزانه، لا غاب عن تغطية لسان جوالي. توانك الجيب للمطرش مليانه، لكن وين الخوي اللي على بالي؟ اللي يصون الصداقة معه من صانه، ما هو بمرة رخيص ومرة غالي. بيني وبين الصداقة ود وميانه، وما تهيا قطعت الفرجة الحالي. ما دام نفسي على المنهاج نشطانه، بديلها جل وقتي وارخص ريالي. اقطع فجوج الخلا واشوف حيانه، واسج في كل خبت ما به زوالي. الخبت عندي ولا السودا وشيبانه، خص اللي يجي تراض النبته اشكالي. سمعت طير الحمام كسر الحانه، وشمس العشي مالت وخلفني ضلالي. وارتاح الارخاء ظلام الليل جنحانه، وجريت جمر المنارة تحت معدالي. اسج واسري بفكري واطلق عنانه، يحلى لي الليل والتفكير يحلالي. افكر بصنع رب الكون سبحانه، ويمضي بي الوقت وانا داله انسالي. يوم ان بعض الاوادم صخر لسانه، لمجالس اهل الخنا والقيل والقالي. زين له ابليس عرض فلان وفلانه، يبهت ويهتك عسى ما فاله بفالي. صحيح بعض المجالس ما لها خانه، والبعد عنها بجو الوحدة اشوالي. تغيب عني هموم القلب واحزانه، لا غاب عن تغطية الارسال جوالي. لا غاب عن تغطية الارسال جوالي. لا غاب عن تغطية الارسال جوالي.